السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله راكم بخير وبصحة وعافية. اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم وصفة قوية جدا ومفيدة بإذن الله تعالى في المشاكل تاع التهاب اللوزتين، سواء للكبار ولا للصغار. مفيدة بزاف بزاف للصغار مساكن كي يمرضوا اللوزتين، وكذلك مليحة للتعفن تاع اللوزتين، كذلك مليحة للحلق، كذلك كي يكون ملتهب ولا يكون مريض ولا. اذا واش نسحقوا في هذه الوصفه؟ للامانه العلميه فقط. الوصفه هذه ما راهيش تاعي 100%. كان عندي سنوات طوال ملي شفتها عند الدكتور مغربي، وشنو انايا نسيت هل هذه الوصفه هذه ضفت فيها بعض الاضافات ولا هي كامل راهي هكذايا سوا. المهم هي وصفه قويه جدا، يعني استعملوها وما تخافوش باذن الله. دي مجربه مني لسنوات، يعني مش جديده. نجيبو كاس ماء معدني، يكون كاس متوسط من الماء المعدني، نحطه في الخلاط الكهربائي ونطحنو معاه هذه البصلة الصغيرة، نطحنوها معاه. من الافضل تكون البصل الاحمر هو اللي يكون قوي اكتر. نزيدو معاه فصين من الثوم يكونوا صغار ماشي كبار، ونزيدو معاه البروبوليس. البروبوليس هذايا راهو خام كيما راكم تشوفوا، هاوليك قطع انا اللي قطعته هكذايا صغار كيما راكم تشوفوا، قطع صغيره. هو كان هكذايا، يكون على شكل صمغ في البدايه. حطيته في المجمد باش يسهل عليا الطحن ديالو. اذا هنا بعد ما طحنا هذوك المكونات اللي قلت لكم، بصله، نص بصله يعني صغيره صغيره كامل، يا حبه بصل تكون صغيره يا نص بصله. من الافضل يكون البصل الاحمر اذا عندكم قلت لكم، مع زوج فصوص تاع الثوم، تقدروا ديروا فص واحد. طحناهم مع كاس، هذا الكاس تاع الماء طحناهم معاه. دوكا عاود فرغتوه هنايا هذاك المحلول اللي خلطناه بماء يكون معدني طبعا. وعندي هنا البروبوليس، هذيك الكميه راني طحنتها. طحنوا البروبوليس دوك لو كانت تروحوا تغسلوه شغل يزيد يلصق اكثر. هو كي تقيسوا كي تحطوا له الماء يبدا يلتصق اكثر، لانه هو عباره عن صمغ، غير تحطوا له الماء يلصق ديجا هكذا راهو شويه لاصق. جيبوا شويه تاع زيت زيتون ومسحوها كامل، دهنوها كامل بزيت الزيتون بكاش بانسو ولا. وبعد ذلك تجيبوا قطعه تاع قماش نظيفه ومسحوها كامل هكذايا مليح مليح، وبعد غسلوها عادي. اذا نحكموا قاروره ولا بلاره، قاروره كيما هذه، خاطركش بعد تخبوها في الثلاجه ولا برا الثلاجه ما يهمش. قاروره زعما مثلا هكذا. انا حنفرغ هذا هنا، ومن بعد نعاود نرجع ليكم. نخاف ندفقوا كامل هنايا. نضيفوا العسل، يكون عسل طبيعي مش زعما واش من نوع، ونحط معاه البروبوليس هكذا ملعقه، ونخلطوه مع العسل ومن بعد نحطوه هنا، لانه لو كان نحطو دوك ما كنتش تشوفوا، سمحوا لي، هذا افضل. نجيب لكم هذه تشوفوا شويه الاخضرار كلش قهوي. نحط هذا البروبوليس هدايا قبل ما نفرغوه هنا في هذا المحلول هدايا، نخلطوه بشويه تاع العسل اللي راح اصلا نضيفوه هنا، لانه لو كان نضيفوه مباشره في الماء هذا يبقى كوتل ما يتغلقش. بسم الله. يعني انا راح نضيف ملعقه مملوءه مليح هكا، بسم الله، تاع العسل. علاش؟ خاطرش باش يكون مستساغ لانه حار. اذا نبدا نخلط، بسم الله. اذا هاوليك كيفاش يولي. دوكاتيك راح ندير هذا الخليط هذا في هذه القاروره هاديه، بسم الله. هذا اللي بقى راح ناكلو انايا، بسم الله. شحال بنين. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك لا تدري في ايها يكون البركه، بالك البركه كاع راهي هنا ماشي حنا من حطينا. دوكا نكملوا العمل. دوكا نغلقها ونخلط، بسم الله. قصتها هنا
نخلط بسم الله. ما راهوش كاين من تحت، كاين يعني قعد لنا هنا لتحت في قاع القاروره ما قعدش. تستعملوها 4 مرات في اليوم، 4 حتى ل5 مرات ما يهمش. غادي تشد لكم كامل النهار. غرغروا به ما تبلعوهش على الفراغ باسكو فيه البصل والثوم. غرغروا به وشلوا فمكم ورموه، يعني غرغروا عده غرغرات ياك، ورموه. بعد ذلك شويه هكذايا واحد ربع ساعه ولا تاكلوا الاكل تاع الفطور الصباح. نعاود نوري لكم في الكاس تاع مقبل، معليش بلا ما نشلو باسكو راني متعبه جدا. نوري لكم فقط الكميه اللي تشربوها. هاي لك الكميه، الاطفال الصغار والكبار. اذا والصغار كامل، الصغار عطوا لهم ملعقه كيما هذه مثلا، ما تكثروا لهمش، ملعقه كيما هذه تاع 5 غرام تكفي جدا. 4-5 مرات في اليوم كافيه. اذا هاد المحلول هدايا كيفاش تشربوه؟ زعما نفترضوا كلينا الاكل تاع الصباح، نستنى يعني افطار عشاء وغداء وكاش فاكهه تاكلوها جويه الربعه ولا مكسرات، ولا تستناو نصف ساعه بعد هذيك الوجبه ومعك تحكموا هذا الماء، تشربوا منه الجرمه الاولى، تغرغروا بها مليح وتبلعوه، ومع تكملوا تبلعوه ما تبقى كامل. اذا هذا المحلول هدايا يساعد باش الحراره الجسم كي شغل يحبطها، تولي حراره الجسم معتدله، ماشي تحبط كاع وماشي تقعد طالعه. وبصح ما تتكلوش عليه على انه راح يخفض الحراره، يا اخي الحراره واعره خاصه الاطفال الصغار، عسوهم. كذلك الثوم هو مضاد حيوي كذلك، يعني انتيبيوتيك طبيعي. وزدنا البروبوليس مضاد للجراثيم، مضاد للفطريات، مضاد للخمائر، مضاد للبكتيريا، مضاد للفيروسات، ومضاد للالتهابات. معناتها هنايا هذه وصفه، هذه واش نقول لكم باذن الله تشكروني عليها. ما ديروهاش غير نهار واحد، ديروها طيله فتره المرض، ياك اليوم غدوه غير غدوه حتى تحسوا التحسن المليح. وبعد معليش حبسوها ان شاء الله. ما تعجزوش عليها، ما تقولوش نطحن هذه نطحن هذه، تم تكملوا. حتى اسمحوا لي برك نسيت، حتى وان عطيت لهم المضاد الحيوي، معناتها مرضوا مثلا لوزتين اللي شغل كانوا خطيرين، تخافوا يديروا لهم مشاكل في القلب مستقبلا، واش ديروا؟ معليش عطوا لهم هذاك المضاد الحيوي اللي وصفوا لهم الطبيب. وشنو نتوما اشروا ما تنساوش تشروا البروبيوتيك مع المضاد الحيوي، وكذلك عطوا لهم هذه الوصفه باش هكذا داك المضاد الحيوي ما يقهرهمش. البروبيوتيك راهو يرجع لهم البكتيريا النافعه اللي قضى عليها الانتيبيوتيك اللي عطاو لهم الطبيب، وفي نفس الوقت هدايا راهو رايح يعزز عمل الانتيبيوتيك، وبالتالي رايح يعزز المناعه ويداوي لهم عده امور، ماشي فقط هذيك البكتيريا اللي دارت لهم المشكل في التهاب اللوزتين او ما شابه. يعني قلت لكم هذا يعني مليح الالتهاب اللوزتين اللي فيهم هذاك الصديد نسال الله العافيه، ولا اللوزتين الحموره اللي يوجعوا كي تبلعوا، التهاب الحلق، السعله. ان شاء الله ربي ينفعكم بهذه الوصفه. ما تنساوش تشاركوها مع الغير اللي عندهم الاطفال الصغار ولا اللي تعرفون في عائلتكم يمرضوا بزاف. اترككم في رعايه الله وحفظه، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.